السلام عليكم الاخوان. دونك في هاد لا فيديو غادي نشوفوا شنو هو لو فانل دو فونت. هاد الكلمه الفانل اللي تقدروا تسمعوها بزاف ديال المرات. دونك اشنو هو هاد الفانل دو فونت؟ الفانل دو فونت هو المسار اللي تياخدو ان كليون باش يدوز لا كوموند ديالو. دونك كيفاش تيبدا هو هذا المسار دابا عندنا كامل. دونك اول بارتي من لو فانل شنو عندنا؟ اتراكسيون. دونك تنحاولوا نجيبوا لي كليون. دونك هنا فين تنجيبوا هاد لو كليون؟ تنديروا الاشهار. دونك انا تناتيريو لانطونسيون ديالو. بعدا لا بروميير دي شوز هي لاتراكسيون. دونك تنحاولوا نقلبوا عليه يشوف لا بوبليسيتي ديالنا ونثيروا الانتباه ديالو. هادي الاول. دونك انا كيفاش غنديروا هادشي؟ سواء كنطلقوا لا بوبليسيتي بالفيسبوك، سواء بانستغرام، سواء بيوتيوب، سواء تنديروا لا بوبليسيتي في الزنقه بلي بانو بوبليسيتير بلي فلاير باي حاجه. المهم هذاك لو كليون تنوصلوا ليه بعدا الميساج. اون فوا تنوصلوا ليه داك لو ميساج تتكون انتراكسيون. باغ اكزومبل الا كنا دوزنا ليه لو ميساج في الفيسبوك ادز، دونك الانتراكسيون اش غيدير؟ غيكليك على غيدير ان كليك سور ان لين، غيكليك على لو لين اللي انت بغيتي دير للستور ديالك ولا بغيتي دير للواتساب، ولا مثلا غادي يدخل يدير ان كومونتير ولا يقدر يصيفط ان ميساج في الميسنجر. المهم دونك هذيك هي الانتراكسيون اللي غيدير داك لو كليون. من مورا ما غادي يمشي لو سيت اشنو خاصنا دابا؟ خاصنا نكونفيرتيو. دونك تتكون اون كونفيرسيون هي التحويل. دونك انا دار انتراكسيون تفاعل معنا. انا دابا خصنا ندوزو انه يتحول يكون من مهتم الى مشتري. دونك نديرو ديك لا كونفيرسيون. دونك هنا كنديروها في لو سيت ويب. مثلا الا صيفطنا هاد لو كليون، الا خدمنا بان فانل دو فونت في ان سيت ويب، دونك شنو هو هذاك الفانل؟ دونك تناتيغيو لانطونسيون ديال السيد ديال لو كليون ديالنا سوا فيسبوك ادز كيف ما شرحنا. مثلا تيشوف لا بوبليسيتي، من بعد تيكليكي على داك لو لين تيمشي لو سيت ويب. من مورا لو سيت ويب تيدوز لا كوموند ديالو في التشيك اوت. دونك هنا هو دوز هاد لي 3 زيتاب. من بعد لا فيديليزاسيون، اون فوا دوز عندنا كاع السيد لا كوموند، تنعاودو نعيطو عليه ديك الساعه باغ تليفون وتنقولوا ليه فوالا راه يمكن لك تستافد من واحد لا بروموسيون على لا دوزيام كوموند ديالك. دونك انا تنفيديليزيو هذاك لو كليون ديالك. دونك هذا ان فانل دو فونت سور ان سيت ويب. نقدروا كاع لا فيديليزاسيون نديرو حتى هي باغ ايميل. اون فوا تيدوز لا كوموند عنده في لو سيت تنقولوا ليه ميرسي بور فوتر كوموند، راه دابا يمكن لك تستافد اون دوزيام كوموند ناقصه 25% لو بري. دونك انا باش تنفيديليزيو لي كليون ديالنا اللي تيدوزو لا بروميير كوموند ديالهم. دونك هذا هو لو فانل دو فونت، يعني المسار اللي خداه ان كليون باش يدوز لا كوموند ديالنا. بيان سور كاين بزاف لي فاصون. دابا هذا غير مسار مختصر. كاين اللي كيخدم اللي غيخدم مثلا بدي بوت دو ميساج غي. دونك هذوك تيكونوا معقدين شويه. تندوزو لي كليون اولا تنشدوه، مثلا تنجيبوا لانطونسيون ديالو باش يصيفط لنا ميساج في الميسنجر. ملي تيصيفط لنا هذاك لو ميساج في الميسنجر تنعاودو نصيفطوا ليه حنا واحد لو ميساج. هذاك لو ميساج تيعاود ندخلو لان سيت ويب. من مورا السيت ويب عاد تيدوز لا كوموند عاد تنفيديليزو. دونك هنا تزاد عندنا واحد لي زيتاب في الانتراكسيون. كذلك الا خدامين مثلا غير باغ تليفون ولا خدامين الفانل مثلا ديال الواتساب، اشنا هو تناتيغيو لانطونسيون في الفيسبوك. الانتراكسيون سي تيكليك على لو لين باش تمشي عندنا لا كونفرساسيون ديالو تيهضر معنا في الواتساب. من وسط الواتساب تنجاوبو حتى حنا تنشدو من عنده لا كوموند. دونك كيداز لا كونفرساسيون تنعاودو نفيديليزيو او ميم طون وسط الواتساب. دونك تنعاودو نبروبوزو عليه في الواتساب حتى ديك السيده اللي كتكونفيرمي مع ديك الساعه في الواتساب تقولي فوالا لا دوزيام كوموند ديالك راه يمكن لك تستافد منها 25% ولا 20% من لو بري. دونك هذا هو لو فانل دو فونت ديالنا. بيان سور كاينين بزاف لي تيب فيه، كل بلاتفورم وعندها ان فانل دو فونت ديالها. تقدر تخدم بيان سور بيوتيوب، فيسبوك، اور لين كاع تخدم ان فانل دو فونت ماشي اون لين، ماشي زعما ما كاينش هذوك لي زيليمون الكترونيك. تخدم ان بانو بوبليسيتير في الزنقه، هذاك لو بانو بوبليسيتير فيه واحد نيميرو تليفون اللي خص الناس يعيطوا عليه. دونك هما غيديروا الانتراكسيون. ملي تعيطوا للناس باغ تليفون تتعاود تهضر معاهم تشرح لهم واش يروح وتشد من عندهم لا كوموند. ابخي تعاود تفيديليزيهم نيت باغ تليفون. دونك هنا ما كاينش كاع الانترنت. هنا ان فانل دو فونت اور لين 100% اوف شور ماشي اون لين. دونك هادو هما لي فانل. دونك اللي كتسمع هاد الكلمه ديال الفانل دو فونت بزاف سي كوا؟ سي هذاك المسار اللي تياخذوا لي كليون من الاول ما غيشوف لا بوبليسيتي ديالك حتى كيدوز لا كوموند وحتى لا فيديليزاسيون ديالو. دونك هذا غير شرح الفانل دو فونت باش الا كان عندكم شي تفسير ولا ما كنتوش فاهمين هاد الكلمه هذه. هذا هو لو فانل دو فونت، يعني دوك لي زيتاب كامل اللي كيدوز منهم ان كليون عندنا. دونك وحنا تنديروا لهم الاركتيكتور. حنا اللي تنقولوا لو كليون هاد سميتهم هاد لي بروسيدور ولا هاد لي زيتاب حنا اللي تنتحكموا فيهم. دونك حنا تنقولوا ملي غنجيبوا لو كليون
وها فين غادي نديو لو كليون، وها كيفاش غادي نديرو لا كونفيرسيون، وها كيفاش غادي نديرو لا فيديليزاسيون. دونك حنا اللي تنديرو الهندسه ديال هاد لي زيتاب كاملين على حساب حنا فين بغينا نخدمو في لو سيت ويب راه بوحدو، بغينا نخدمو في الواتساب راه بوحدو، بغينا نخدمو في يوتيوب، على حساب كل بلاتفورم وعندها الفانل اللي غادي نقدروا نخدمو به.